احلى مشاهدين في الدنيا مع موهبه، انتم الحكم، رايكم يهمنا، مع برنامجنا بتبناها وانتم كمان هتتبنوها، هنتعرف بيها حالا دلوقتي. اهلا بك يا نورهان، ازيك؟ الحمد لله كويس الحمد لله. اسمك ايه؟ نورهان نصر. نورهان نصر عزام. نورتينا. اهلا بالام، ازيك حبيبتي؟ اهلا بك يا حبيبتي. انا بشكرك ان انت بتتبني نورهان واحنا كمان متبنيينها. ربنا يخليك. اهلا بحضراتكم، وعايزين نسمع نورهان بقى. عايزين بقى نسمع نورهان بقى. تحبي تغني ايه؟ هسمعكم حاجه ام كلثوم اسمها برضاك يا خالقي. طب يلا اتفضلي، وعايز صوتك بقى كده يكسر الدنيا. برضاك يا خالقي لا رغبتي ورضاي، برضاك يا خالقي لا رغبتي ورضاي، خلقت صوتي ويدك صورت أعضاي، أبلغ بصوتي يا ربي مقصدي ومناي، أمان أجيك أمان أجيك أمان أجيك أمان أجيك، ولما تستمع شكواي. ايه العسل ده؟ انا مش بقتش منك، عايزه كمان اغنيه حلوه بقى. قولي بسرعه كده عشان الوقت بيجري معاكي. الحلو أغنية اسمها الحلوة والمرة. اوكي اتفضلي يلا. الحلوة والمرة، الحلوة والمرة، مش كنا متعهدين ليه تنسى بالمرة، ليه تنسى بالمرة، عشرة بقالها سنين عالحلوة والمرة، نسيت خلاص عهدنا ونسيت ليالينا، نسيت كمان ودنا ونسيت تمانينا، نسيت خلاص عهدنا ونسيت ليالينا، نسيت كمان ودنا ونسيت تمانينا، يا ناسي عهد الهوى ليه تنسى ماضينا، يا ناسي عهد الهوى ليه تنسى ماضينا، حرام عليك كل ده شمتهم فينا، راح تنسى كام مرة وتفوتني كام مرة، راح تنسى كام مرة وتسيبني كام مرة، وتفرح اللايمين عالحلوة والمرة، الحلوة والمرة، مش كنا متعهدين ليه تنسى بالمرة، ليه تنسى بالمرة، عشرة بقالها سنين عالحلوة والمرة. الحلوة حلوه والمرة. والمره. جميل. عايزين نسمع بقى اغنيه المصري بقى. جميل. اغنيه المصري بقى. يا مصر هي لأحمد جمال. تمام. مفيش في الدنيا أغلى من الوطن ده الكل عندي، أول ما يقولوا مصر ألاقي نفسي أبكي لوحدي، أتحدى أنا أي حد يحبها
في الكون ده قدي. مفيش في الدنيا أغلى من الوطن ده الكل عندي. أول ما يقولوا مصر ألاقي نفسي أبكي لوحدي. أتحدى أنا أي حد يحبها في الكون ده قدي. هنحب مين غيرها؟ مصر اللي عايشين من خيرها، ولا حد غيرنا في تفكيرها. شايلة في همومنا على خيرها، بلدي بصحيح كتر خير. يا مصر انت امي وانت ابويا وانت ناسي. كل مكان بروح يقولوا مصر رفع راسي. عاشق أرضك سماكي وحبي لي كده شيء أساسي. أعزائي المشاهدين، انتوا الحكم وانتوا جمهورنا، وانتوا شفتوا النهارده نورهان، والنهارده مش أول حلقة وآخر حلقة، نورهان معانا على طول، واستنونا في الحلقة الجاية إن شاء الله. أستاذ إبراهيم، برنامجنا متنوع، برنامجنا بيتبنى المواهب، برنامجنا بيتبنى الموهبة في برنامج صوت البرلمان والناس. إن شاء الله حلقاتنا موجودة، وبرنامجنا موجود على السوشيال ميديا وعلى صفحة البرنامج، على صفحة الفيسبوك، برنامج صوت البرلمان والناس. شكرا لحضراتكم، في لقاء آخر إن شاء الله.